لو عندكم موزاية او اتنين مستويين مش عارفين تاكلوهم، تعالوا نقول لكم هنعمل بيهم ايه. هحتاج بسكوت ساده اي كميه انتوا تحبوها، مش شرط كميه معينه. دلوقتي هاخد البسكوت وهطحنه كويس قوي لغايه ما يبقى بودره. هحطه دلوقتي في الكبه، او ممكن تكسروه باي حاجه تقيله عندكم. هزود عليه باقي الكميه واطحنهم تاني. طحنته بقى عامل زي البودره كده. خلاص هخليه كده دلوقتي على جنب. وبعدين هجيب موز اي كميه برضو على حسب كميه البسكوت اللي انت هتحتاجوها. انا هستخدم 2 موزه تقريبا، وهشوف اذا كنت هستخدمهم كلهم ولا لا. ههرس الموز كويس قوي لغايه لما يبقى طري عندي. والاحسن ان احنا نستخدم موز يكون طري عن كده شويه، يكون مستوي اكتر علشان نقدر نهرسه بسهوله. ههرسه لغايه لما اخليه زي العجينه. كمان اللي مش عايز يستخدم موز لو مش حابب ممكن يستخدم بدلها قشطه او كريمه. انا اوقات كتير كنت بستخدم القشطه بس بحسها تقيله شويه، بس الموز اخف كتير وطعمها بيبقى حلو قوي. خلاص كده هرسته كويس قوي. هحطه بقى على البسكوت وهقلبهم مع بعض كويس قوي لغايه لما يبقى شبه العجينه. انا هشوف اذا كنت هحتاج موز تاني ولا لا، علشان كميه البسكوت ديت كبيره شويه. نعجن حلو قوي لغايه لما نلاقيها بتتشكل معانا بسهوله. عمال يقع كده ليه؟ بصوا، في الاول انا كنت حاسه ان هي محتاجه موز تاني، بس مجرد ما بتخلطوها اكتر وتضغطوا عليها بايديكم كويس قوي بتتلم بسرعه. فانتوا ما تزودوش اي موز تاني لغايه لما تاكدوا انها شربت الموز كله واندمجت مع بعض كويس. لو احتاجتوا تاني زودوا، لو ما احتاجتوش يبقى خلاص كده. انا شايفاها لسه لغايه دلوقتي ان هي مش محتاجه، علشان بتتلم معايا بسهوله. شايفين بصوا بقت معجنه ازاي؟ لسه برده باقي البسكوت ايه، ما تلمش معايا. فانا هعجنها تاني لغايه لما تتلم كويس. خلاص اتعجنت معايا كويس واقدر ان انا اكورها واشكلها بسهوله. هسيبها دلوقتي على جنب. وبعدين انا دلوقتي جبت شوكولاته كسرتها حتت صغيره وهسيحها الحمام ميه دافيه او في الميكروويف. وقت لما الشوكولاته بتسيح انا هكور البسكوت دوت وهعمله كور صغيره شويه. ما نعملش كور كبيره، يدوب كده كره صغيره على قد قطمه واحده. دلوقتي خلاص انا كورت الكور كلها وسيحت الشوكولاته كده خالص. هاخد كور البسكوت وهغطسها كده في الشوكولاته، وبعدين هصفيها كويس وهطلعها على صينيه فيها ورق زبده، او ممكن صينيه عاديه يعني، بس الاحسن ورق زبده علشان ما تتكسرش مننا لما نيجي نطلعها. قبل بقى ما الشوكولاته ما تمسك عليه هرش عليها شويه بسكوت كده مطحون. هو هنا في شوكولاته اساسا جمدت، بس انا هحاول احط على الطريه كده بسرعه قبل ما تنشف. ممكن تزينوها باي حاجه، مش شرط بسكوت مطحون، ممكن كور شوكولاته ملونه، اي حاجه انتوا تحبوها. وممكن كمان من غير ما تزينوها خالص تبقى حلوه قوي برده، هي بس عشان شكل مش اكتر. هسيبها بقى لغايه ما تجمد الشوكولاته عليها، وبقيه الشوكولاته اللي بتتبقى ديت انا بفردها على صينيه فيها ورقه زبده، وبعدين بسيبها لغايه ما تنشف خالص، وبعدين بكسرها حتت صغيره علشان لما اجي اسيحها تاني تبقى سهله معايا ما تاخدش وقت كتير. دلوقتي بعد ما الشوكولاته مسكت عليها انا هشيل الاطراف اللي تحت دي بالسكينه بالراحه علشان تبقى شكلها حلو كده متساويه. دي بقى ممكن تتقدم هديه لحد، نحطها كده في بوكس حلو. ونجيب الحاجات ديت بتتباع عند الخامات الحلوانيه، بتبقى شكلها حلو قوي. نحط كل واحده فيها واحده. شايفين شكلها حلو ازاي؟ شكلها حلو قوي. وبس كده خلاص. ايه ده؟ في ايه؟ وبس كده خلاص، سهله قوي وسريعه. دي في المحلات بتتباع بالواحده، واحده من دي بره. شوفوا بقى سعرها كام، واحنا عملنا كميه قد ايه بمبلغ صغير. والاهم ان طعمها ولا. ما تنسوش تشتركوا في قناتي لو لسه مش مشتركين، وتعملوا لايك وشير الفيديو ده لو حبيتوه. واشوفكم ان شاء الله على خير الفيديو الجاي، وباي باي.